ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. إلى آخر صدق الله العظيم. وقال الله تبارك وتعالى في شأنه ومحبوبه ومعصومه مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا तेरी नस्ल पाकम है बचा तेरी नस्ल पाकम है बचा لا إله